في السنين الأخيرة انتشرت الكينوا كمصدر للبروتين. ناس كتير دخلتها في النظام الغذائي بتاعها عشان تزود حصة البروتين بتاعتهم. أنا شخصيا جربتها كسلطة وبديل للرز وللمكرونة، كانت لطيفة. لكن كان دايما المشكلة في الولاد، مش عاجباهم الكينوا أو مش عارفين يتعودوا عليها، وكان نفسي قوي ان انا ادخلها لهم في اكلهم، خصوصا لو ولادك بيتمرنوا. فقررت اخترع حاجة كده. الحقيقة عملت ميكس بين الكينوا والشوكليت، والشوكليت دايما بتكسب وبتاخد اي وصفة لمكان تاني خالص. هقول لكم الوصفة بسرعة كده. دي الكينوا، انا غسلتها وغليتها في مية كتير لحد ما استوت وبقت بالشكل ده. فردتها على ورقة زبدة على صينية مفرودة، وهدخلها الفرن على درجة حرارة 200. من وقت للتاني كنت بطلعها اقلبها لحد ما وصلت معايا للمرحلة دي، مش بتلزق خالص في الورق ولا في الاسباتيولا اللي انا بقلب بيها، ولونها جميل، تعمل صوت خروشة كده. اعرف كده ان هو دي المرحلة اللي انا عايزاها. دي كانت تقريبا نص كوباية كينوا. خدت كمان نص كوباية من شوكليت، دي دارك شوكليت، اللي مش بيحبها او يحس انها مرة زيادة يستبدلها بملك شوكليت بالنسبة اللي هو عايزها. حطيتها في الميكروويف او على حمام بخار مع معلقة لبن، وسيحتها بالشكل ده. وبعدين طلعت الكينوا من الفرن وحطيتها عليها وخلطتها. تخيلوا بقى حاجة كريسبي كده جوه الشوكولاتة، كأنكم بتاكلوا فريرو شي، بس هي حاجة هيلثي جدا. بس وشكلتها. الشكل مش هيكون احسن حاجة لان تشكيلها كان صعب شوية، لكن في النهاية لما هتدوقوها هتلاقوا طعمها رهيب فعلا. مش هتصدقوا الطعم قد ايه جميل. انا رشيتها بشوية سكر باودر كده، دي يعني عشان بس التصوير، لكن طبعا اللي بياخدها عشان دايت او حاجة يرش عليها كاكاو باودر او حتى ياكلها كده بس. ممكن تعملوا لها كوتينج بالشوكليت زي ما تحبوا. بس انا لان دي كانت اول تجربة فما حطيتش فيها اي خطوات زيادة عن كده، بس الحقيقة ان انا متأكدة اني اكيد هعملها تاني. واتمنى تجربوها، ولو عجبتكم الوصفة تشتركوا في القناة وتتابعوا بقية الفيديوهات.